في هذا الشرح القصير ستتعلم كيفية إصلاح CarPlay لا يعمل في نظام iOS 12. إذا كنت تواجه مشكلات في اتصالك بنظام CarPlay فهناك بعض الخطوات البسيطة التي يمكنك اتخاذها لحل المشكلة. لبدء العملية افتح تطبيق الإعدادات على جهاز آيفون وتأكد من تشغيل كل من البلوتوث والواي فاي، حيث يتطلب نظام CarPlay اتصالا ثابتا لعمله بسلاسة. ثم انزل قليلا واضغط على وقت الشاشة، ثم قم بالتمرير لأسفل مرة أخرى واضغط على قيود المحتوى والخصوصية. اضغط على التطبيقات والميزات المسموح بها. ما تريده بعد ذلك هو تفعيل المفتاح الموجود بجانب خيار CarPlay. ثم أعد تشغيل جهاز آيفون وتحقق مما إذا كان قد تم حل مشكلتك. إذا كان نظام CarPlay لا يزال لا يعمل فقد تكون مشكلة بسيطة في الاتصال. تأكد من أن جهاز آيفون الخاص بك متصل بشكل آمن بمنفذ USB السيارة باستخدام كابل أبل معتمد. إذا كانت الاتصالات تبدو جيدة ولكن CarPlay ما زال لا يعمل، جرب إعادة تشغيل كل من جهاز الآيفون ونظام المعلومات والترفيه في السيارة. قد يتمكن هذا من حل مشكلات البرمجيات البسيطة التي قد تكون سبب المشكلة. إذا لم يحل ذلك المشكلة أيضا قد تحتاج إلى التحقق من وجود أي تحديثات للبرامج لجهاز الآيفون ونظام الترفيه والمعلومات في سيارتك. يمكن أن يؤدي التحديث إلى أحدث إصدارات البرامج أحيانا إلى حل مشكلات التوافق التي قد تؤثر على وظيفة CarPlay. إذا جربت كل خطوات استكشاف الأخطاء مثل إعادة تشغيل هاتفك والتحقق من اتصال الكابل لكن CarPlay لا يزال لا يعمل، آخر شيء يمكنك تجربته هو إعادة تعيين جميع الإعدادات على جهاز آيفون الخاص بك. للقيام بذلك مرر لأسفل واضغط على نقل أو إعادة تعيين الآيفون. اضغط على إعادة الضبط، ثم اضغط على إعادة تعيين جميع الإعدادات. يمكن أن تساعد إعادة تعيين جميع الإعدادات أحيانا في حل المشكلات البرمجية التي قد تسبب مشاكل في CarPlay. لكن من المهم ملاحظة أن هذا سيؤدي إلى إعادة إعدادات الآيفون إلى تكوينها الافتراضي. هذا يعني أنك قد تحتاج إلى إعادة تكوين أشياء مثل شبكات الواي فاي وأجهزة البلوتوث وإعداداتك الشخصية الأخرى بعد إعادة التعيين. تأكد من الاحتفاظ بنسخة احتياطية من البيانات الهامة قبل المتابعة في هذه الخطوة. وبهذا ننتهي من هذا الشرح. إذا كان لديك أي أسئلة حول هذه العملية بالكامل، يرجى إخباري في قسم التعليقات أدناه.